واش for example يزيدوا يعطوك مسلسل ثاني، واش حابة تمثلي ادوار؟ ما على باليش، على حسب ال feeling، على حسب، ما نقدرش حتى نحس هذاك، نقرا ونحس. par exemple كيما هذا العام في واسمه في 11 11 كنت راح ندير 11 11. شنو الدور؟ فاتن تاع سهيلة معلم اللي اتقنته. انا عجبني كيفاش سهيلة معلم راهي تتقن الدور تاعها. شغل شفنا سهيلة dans un autre caractère، look واحد اخر، surtout les costumes تاع 11 11، انا j'ai adoré الاضاءه، le stylisme، comment que c'est fait. شغل نتفليكس، انا لو كان غير يديروه على العام، 11 11 تاع العام. donc كنت راح ندير فاتن، ولكن شفت فيها هذيك ثاني نوع من المراة القويه. ولا الناس يعرفوني اني قويه، بصح كنت حابة يعرفوا ثاني الضعف هذاك كيفاش باش وليت قويه. c'est pour ça اللي خيرت مليكه، ومليكه كان قريب قريب على قلبي اكثر.